بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الرحمن يوسف. دي تاني حلقة من مفاهيم الحياة. يمكن أنا عملت حلقة قبل كده واتكلمت فيها وقلت بس إنه هي حلقة تعريفية. إن شاء الله النهاردة نتكلم، ربنا سبحانه وتعالى يعني ويقدرني إن أنا يعني أوصل لكم الحاجات اللي تفيدكم. يعني أنا بتمنى من كده، بتمنى العشر حلقات اللي أنا هقدمهم إن شاء الله النهاردة، بعيدا عن ان هم يعملوا مشاهدات، بعيدا عن اللايكات، بعيدا عن التعليقات والحاجات دي كلها، بس الفايدة. يعني خلينا نتكلم في انه الفايدة هي الاهم. وكلامي ده يا جماعة زي ما قلت قبل كده، كلامي ده مش منزل. يعني انا بتكلم خواطر عندي، حاجات انا بحسها وبحاول اوصلها لحضراتكم. يعني والله جزاكم الله خير ان انتم بتسمعوا وبتتفرجوا. غير كده برضو الموضوع سهل، يعني هو مش الزام ان انت تسمعني بس. فاتكلم النهارده اخترت مفاهيم الحياة انا لاننا مفاهيم الحياة، مفهوم الحياة، مفاهيم الحياة اجمع واشمل. آه، يعني بستغرب لما بسمع بقول لك فلان فهم الحياة، فلان كذا. هو الفهم المطلق للحياة صعب، يعني دي وجهة نظري بصراحة. فهم الحياة في العموم المطلق يعني صعب جدا ان انت تفهم الحياة، لان انت كل يوم بيقابلك موقف، بيقابلك ابتلاءات، بتقابلك حاجات كتيرة جدا. لكن فلان عنده خبرات في الحياة ممكن، لكن فلان فهم الحياة كلها بحسها انه هي صعبة، يعني مش عارف. اخترت النهاردة العشر حلقات ان شاء الله اقسمهم كده وهتكلم فيهم، يعني في كل موضوع يخص يعني جوانب الحياة. يعني يمكن هتكلم النهارده يعني لو نتكلم على الانسان وجوده في الحياه يا جماعه. يمكن قريت يعني مقوله لدكتور عجبتني جدا، بيقول لك كن قويا في الحياه لا تقبل الضعفاء. بجد يعني احنا يعني عندنا حاجه كده سبحان الله، احنا كبني ادمين يعني بنحب الامور اللي هي بتبقى متيسره. اي انسان كده سبحان الله فطرتك كده، تصحى من النوم مثلا، تبتدي ان انت تلبس هدومك تنزل لشغلك، تحس ان اليوم المواصلات تمام، الدنيا حلوة، الناس كلها بتقابلك مبتسمة، مديرك في الشغل بيضرب لك تعظيم سلام، الكلام ده كله. لكن لما انا مش بحبطكم والله، بس خلينا نتكلم بصراحة. يعني احيانا الشفافية والصراحة الناس بتزعل منها، بس ده واقع. خلينا نتكلم بانه الحياة مش كل يوم هتقابلك بابتسامة، لازم انت تعتقد كده. مش كل يوم مديرك في الشغل هيقول لك برافو، مش كل يوم هتلقى الطريق سالك وتوصل بسرعة لشغلك، مش كل يوم هتلقى ناس بتسقف لك وبتضحك لك. وبرضه في ناس يعني بمعنى مش مسألة كده، يعني اقصد انه الحياة في العموم متقلبة. يعني سيدنا عبد الله بن عمر ليه مقولة جميلة جدا، بيقول لك اذا اصبحت فلا تنتظر المساء، واذا امسيت فلا تنتظر الصباح. يعني مقولة جميلة جدا. فعيش في حدود يومك، في مفهوم الحكمة. يعني انه النهاردة انا لو عدى معايا موقف حلو اعيش الحالة دي، يعني الحالة اللي انا فيها دي اعيشها، ما فكرش في بكرة، ما فكرش في بعده. هتقابلك زي ما قلت، هتقابلك مصايب، وهتقابلك مشاكل، وهتقابلك ابتلاءات، ده حال الدنيا بجد. عشان يعني آه، ما نسرحش ونتخيل، لا هو ده حال الدنيا. هتيجي تفكر ان انت تتجوز ست كنت بتحبها مثلا، بعد الجواز هي مش اتغيرت، بس الدنيا نفسها كده. مستحيل الثبات ده سبحان الله. ربنا سبحانه وتعالى جعل الكون ده يا جماعة في اختلاف، وده امر عظيم على فكرة. الاختلاف ده في حد ذاته، ان انت كل يوم يقابلك يوم جديد ويوم شكل، والنهارده يكون عندك مشكلة وتبتدي ان انت تحلها، وتبتدي ان انت تفرح النهارده وبكره. لا ده بجد. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول ايه؟ بيقول لا تتمنوا لقاء العدو. يعني احنا مش بنتمنى طبعا ان احنا نزعل ومش بقول الفيديو ده ان احنا نزعل ولا ان احنا نكتئب ولا لا، احنا كلنا طبعا بنعيش في سعادة، بس بقول مش في الدنيا. السعادة الأبدية في الآخرة، الخلود الأبدي، دي حقيقة لازم احنا نعترف بيها.
يعني طب انت حضرتك بتقول لنا كده ليه وجاي تحبطنا؟ لا، انا جاي اقول لك لانه انت لو خدت الحياه، الرسول صلى الله عليه وسلم بيقول انا ما انا الا كعابر سبيل. الحديث ده عظيم جدا يا جماعه. ما انا الا كعابر سبيل استراح تحت شجره ثم ذهب وتركها. تخيل الدنيا زي كده. يعني هيفرقك حد هتعتبر انه الحياه ماشيه، هيغدر بك صديق هتعتبر ان الحياه ماشيه، فلانه اتجوزت الحياه ماشيه. الحياه ما بتقفش على حد، مفهوم عظيم. الحياه ما بتقفش على حد فعلا. فهتبتدي تتعامل بالمنطلق ده، منطلق انه الحياه كل يوم فيها كدر، منطلق الحياه كل يوم فيها آلام، فيها مشكلات. عشان برضو اقول مش بقول انا بقول لك كده لانه انا ليه مركز على المواضيع دي. يعني لانه في ناس كتيرة جدا عاوزة الحياة تمشي زي ما هي عاوزة، وده مستحيل. ده مستحيل. الفيديو انا احس ان الناس اول ما تتفرج على الفيديو هتقفله، بس ده مستحيل انه الحياة تمشي زي ما انت عاوز. يعني لا، صعب جدا. وحتى هقول لكم على حتة كده بسيطة قريتها، يعني من الدكتور، سمعتها قصدي من الدكتور عماد رشاد. اخواتنا واحنا برضو عندنا يعني اي سلوك ادماني، بيقول لك انه المدمن في مشكلته لا يقبل الحياة بشروطها. الجملة دي عبقرية يا جماعة. المدمن لا يقبل الحياة بشروطها. ليه؟ عاوز يعمل حياة ليه هو، لان هو متعود بقى السعادة، ومتعود انه كل حاجة بيلقاها، ومتعود انه الفلان لما يرن عليه يكلمه، فلان لما يطلب منه انه تخرج معاه. لكن لما كل ده يتقفل معاه بيبتدي ايه؟ بيبتدي يهرب، يروح للحياة التانية. لكن لا، الانسان الطبيعي ما يعملش كده. الانسان الطبيعي يصحى من النوم، يوم حلو، الله النهارده يوم حلو، اعيش في اليوم ده. النهارده يوم مش قوي، مش زي امبارح، ابتدي اعيش في اليوم اللي هو نص نص ده. ورغم والله ما في يوم نص نص، ولا هو كل ايام ربنا حلوه. لو احنا نفهم كل ايام ربنا حلوه، وكل ايام ربنا فيها رساله لينا. فتقبل الحياه يا اخي او يا اختي بشروطها. ما تتقبلهاش بشروطك انت، لان انت هتتعب، لانه الحياه هي اللي بتستمر على فكره. الحياه بجد هي اللي بتستمر. انت تقبلها بشروطها. النهارده يوم حلو، والله تمام. بكره مش حلو، تمام، بكره هيجي يوم احلى، اكيد بكره هيجي يوم احلى. طب انت بتيجي تقول لا، ما انا ليه بسبب بالموضوع ده؟ لان انا اللي خلاني اعمل السلسله دي، شايف الناس متعلقه بالدنيا لدرجه انه هي شايفاها انه هي الحلوه. يعني هي مطيه المؤمن الحياه. يعني شايفه انه هي السعاده والفرح لان هو ما سستمش نفسه مع حسب انه الحياه دي من وجهه نظره. لا حبيبي، في مشاكل، في هتتجوز بكره وبعده هتجيب اولاد، هتشيل مسؤوليه. مش البنت اللي كنت شكلك كان كذا ولبسك لا، الموضوع هيختلف. هتخش من دايره من انت اصبحتي مش شايله مسؤوليه، لا اصبحتي معاك اولاد ومعاك اسره، وانت اصبحت الام القدوه او المثاليه ليهم. وانت الراجل برضو، احنا كرجال برضو، لا هتنسى خالص حكايه انه انت مش مسؤول دي. هتخش بقى في الحياه التانية. فاحنا عشان مش متعودين وناسيين قصة انه الحياة فيها مسؤوليات، وان الحياة فيها برضو قدر، وفيها حاجات كتيرة جدا، ما بنقبلهاش بشروطها، بنزعل. فلا يا حبيبي، الحياة مش كده بصراحة. يعني سامحوني والله في الفيديو ده، يعني حاسس ان انا كئيب والله بجد. الحياة مش كده. يعني الحياة لازم تتقبلها بشروطها هي، مش بشروطك انت. الحياة تتقبلها بشروطها هي، مش بشروطك انت. انا بقول كده كفاية، لان انا حاسس ان انتوا كده هتتخنوا بجد. بس يعني تقبل الحياة بشروطها ومش بشروطك، واعرف انه الحياة دي هي اللي ماشية. ناس هتيجي، ناس هتروح، ناس كذا ناس كذا، في مشكلات هتيجي، فرح، معرفش كذا. اعرف انه الحياة هي اللي هتسير وهي اللي هتمشي. نكدت عليكم النهاردة انا معلش. بس والله حبيت اتكلم في الموضوع ده، لانه كنت من يومين ماشي كده في الشارع وببص لنفسي وببص للناس، وخطرت في بالي اصلا فكرة البرنامج اللي هم 10 حلقات دول. وتتكلم على النهاردة على الابتلاءات والقدر اللي موجودة في الحياة، وان شاء الله هتكلم برضو على النعيم اللي موجود في الحياة برضو. اشوفكم على خير.
ان شاء الله باذن الله في الحلقه الثالثه من مفاهيم الحياه. وبشكركم والله بجد الناس اللي بتتفرج على القناه وبتدعمني، بشكركم جدا يعني، وممتن لحضراتكم امتنان كبير جدا. وبرضو لو في اي استفسار، اي حاجه انت معترض عليها في القناه، مثلا في حاجه عاوزه تتغير، اكتب لي